انت مين يا عم؟ ايه ده؟ انت ايه الهيكل العظمي ده؟ انا ملك. انت ملك؟ انت جيت منين؟ انا جيت سوبرمان. سوبرمان؟ انت ايه اللي حصل لك كده؟ ايه ده؟ انت عظم بس. انت بتتكلم اصلا ازاي؟ لا، امال ايه ده يا عم؟ انا وحش. وحشه؟ طب انت عايز مني ايه؟ طلع لي عايز مني ايه؟ انا عايز فلوس. فلوس قد ايه؟ ذبحت؟ يا لهوي، ده انت شكلك خايف جدا. بس خلاص هكلمك بالراحه خلاص. اسالك سؤال تاني. طب افهمني بس، اكلمك سؤال. انت كنت ايه؟ كنت يعني جيت ازاي؟ طلعت في البيت ازاي؟ ما شفتكش. سوبرمان جابني. جابك؟ جيت بالعربيه ولا جيت